Hello guys, ça va؟ لاباس عليكم؟ How is it going؟ Alors, le vlog ديال اليوم غادي دوزو معايا the few upcoming days. I'm so excited for them because كيف ما شفتوا في العنوان غادي نرحل لدار جديدة finally. So غادي تشوفوا معايا everything، غتشوفوا معايا الرحيل، تشوفوا معايا tour في الدار الجديدة ان شاء الله. اليوم we are الجمعه، لقيتوني يلاه كي دخلت من الخدمة وقلت غادي ندير معاكم little هكذا skin care، حيتاش البارح يلاه كي مشيت للحمام حيدت عليا التحميمه ديال la semaine باش هاد le week-end on attaque الرحيل. و imaginez معايا باقي ما جمعت والو والو. واخا yes انا ما عنديش زعما الرحيل بزاف، ولكن مدوزه الرحيل جوج ديال المرات وعارفه فيه تماره. والحمد لله غادي يجي هاد le week-end بابا، so غادي يعاونني فيه. بابا واقيلا عوال que غيجي يلقاني جمعت بزاف ديال الحاجات وغنبداو غير نديو، انا ما جامعه والو، غيجي غادي يتصدم. La skin care ديالي، درت هاد الباندا حتى شعري you guys غادي نجمعو. Foaming cleanser، هذا هو my favorite. هذه يمكن القرعة ديالي الثالثه، وكناخذ le grand format اللي كيجي فيه 473 ml. Vraiment صراحة زوين، كينقي، ما كتحسوش par la suite بوجهكم ناشف. المهم ما نحتاجش نشكرو CeraVe، راه معروف. Voilà guys، après ما شللت وجهي ديما كنمسحو غير بكلينكس. نتسنى واحد شوية ما بين 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، عاد ندير هذا اللي معروف بزاف ديال The Ordinary، it's a peeling solution، c'est un soin exfoliant، معروف باللون ديالو الاحمر بحال هكذايا. Mais هذا كيخصو يدار on a dry face، donc انا يلاه كي غسلت وجهي واخا مسحته مزيان وكنحس به ناشف، mais غادي نتسنى حتى ينشف، يعني بالهوا ديال سيدي ربي. حتى عنقي حتى هو، حيت كتقدروا ديروه حتى في العنق. باك باك قبل ما ندير peeling solution ديالي غندير فازلين غير في le contour ديال les yeux، هنايا جهة النيف وهنايا. Je pense que ال produit الا قاس ديك البلاصة يعني دائما تقدر تبدا تكحال ولا المهم ما عرفتش exactly، I'm not professional anyway. So voilà، درت فازلين ديالي هنا، غير كنقي شوية باش عاوتاني ديك فازلين ما تديعش كاع الحناك ونسقوا ال produit ما قايس حتى شي بلاصه. جبت فازلين، it's the best baume à lèvres. Okay، دابا كنحس بوجهي واجد باش ندير له le produit. دابا غادي نخليه no more than 10 minutes، 10 minutes هو ال max، ما يمكنلكش تخليه اكثر من هكذاك. Donc نرجعوا après 10 ديال الدقائق. You guys، عرفتوا دابا واحد ال feeling ديال الرطوبيه راه كاين في وجهي، واو يا سلام. ولا بقيتو كت utiliser يوه ديما راه كيعاون انه كيتحيدوا les taches وكيعاون حتى في skin texture، وكي دابا نيت راني كنحس بها super super رطيبه وزوينه. Vraiment لاحظت la différence الايامات اللي كن utiliser ه بزاف. غادي ناخذ l'eau micellaire ديالي ديال CeraVe نيت، راكم شفتوا انا كنموت على CeraVe. غنديرو غير في ال contour des yeux، البلايص اللي درت فيهم ديك فازلين. صراحة ما كتعجبنيش فازلين تبقى في وجهي. Juste après peeling solution احسن حاجة تقدروا ديروا هي une crème hydratante، وها هي اللي كان utiliser انا من عند The Ordinary، Natural Moisturizing Factors. كتلاحظوا كاع les produits ديالي من The Ordinary، CeraVe، حيت الصراحة هادو هما اللي كيعجبوني. خاصني غير انا ما بقاش نعكز ونوض نتهلا في وجهي. دابا راني utilisé ت بزاف، اما normalement ما كتحتاجوش كاع معاها بزاف، هي كت étaler زوين. Mais voilà، بغيت vraiment hydrater وجهي مزيان، surtout شحال هادي ما تهليت فيه. وصافي، that's it. ما نساوش العنق ديالنا. ودابا عاد كنحس براسي كملت le rituel ديالي ديال après الحمام. ن partager معكم la gamme اللي كندير لشعري، يلاه كي خديتهم يلاه كن tester هم، mais بغيت ن partager معكم حيت so far so good، عجبوني صراحة بزاف. وهي واحد la gamme ديال واحد l'influenceuse كلكم كتعرفوها، راه سميتها نهيله. نوريكم les produits كيفاش جاوني emballés وديك الشيء، وندير معكم la routine. Voilà le colis. انا راني déjà utilisé ت les produits، غير بغيت نوريكم كيفاش كيجيو ديك الشيء. Donc voilà، we have Nouha Cosmetics here، كيجيو فحال هكذايا. Alors هذا هو le shampoing baume sébo-régulateur ديال الشعر اللي كيتزيد. خديت le botox capillaire وخديت le sérum هذا Elixir Sublime، وعندنا هنايا هاد les cartes هادي، عندنا هادي ta routine parfaite. Donc تيقولوا لكم exactement les étapes اللي كتبعوهم مع هاد la gamme. Donc voilà، هادو هما les produits après ما جبتهم. Alors هذا هو le sérum، super cute صراحة les emballages. هذا الشامبو وهذا. Le botox, le masque hydratant, nourrissant, revitalisant. واحسن حاجة صراحة في les produits, c'est que فيهم بزاف نتاع les ingrédients naturels وما فيهمش les sulfates, les silicones و les parabènes. وهذه كانت هي اهم حاجة علاش انايا اختاريت ناخذ la gamme, حيتاش عييت من les produits ديال les grandes surfaces اللي كلهم عامرين produits chimiques. شعري ما بقيتش كنحس به صراحة صحي, كنحسو عامر ب les produits, maquillé. نكمل معكم الهضرة هكذا. Voilà, قلت لكم شعري ما بقيتش كنحس به مزيان, ولا دغيا دغيا كيطيح, ما كنحس يعني بشعري شعري. Plus une marque marocaine par des auto-entrepreneurs marocains, علاش لا ما نشجعوهمش؟ Donc voilà, خديت la gamme وقلت غادي نجربها و so far so good, you guys. المهم ما ديوش على التشعكيكه ديالي, انا كما قلت لكم يلاه غادي نصاوب شعري, ولكن هذا هو le résultat après l'utilisation ديال الشامبوان والبوتوكس في les longueurs ديال الشعر. واحد la brillance كتولي في الشعر زويونه. الشامبوان بحال ريحته كتقولوا almost like شي عشبه, ولكن ماشي داك الريحة د العشوب الخايبة والمجهده, لا, ريحه féminine, ريحه زويونه. في الاول ما كيموسيش كاع, par la suite في la couche الثانية كنخلطو مع شوية د الماء في الطاسه, عاد كنكب في شعري et داك الساعة كيدير la mousse, ولكن ماشي ديك la mousse اللي غادي تقولوا كطيح عليكم بحال هكذايا قدو قدو, يعني جهة scalp ديالكم and everything. صافي, كيعطيكم داك le feeling ديال vraiment شعركم تنقى و les racines ديالكم تنقى و scalp ديالكم تنقات, يعني شامبوان كينقي الشعر صافي. ما كتحسوش بداك شعركم هابط مسبسب الرطوبيه, تقدروا تحسوا بشعركم بحال كيتخشب ولا كيتولي بحال لاستيك, حيت tout simplement الشامبو كيحيد كاع les impuretés, mais par la suite, une fois كت appliquer يو le botox, كترجع يعني l'hydratation للشعر. Donc تيعطي des effets naturels ماشي fake, وهادشي اللي عجبني surtout. وكيعطيكم حتى واحد ال slight feeling ديال ال freshness في ال scalp ديالكم, كتحسوا هكذا البروديه, mais ماشي fake داك البروديه, ماشي fake داك البروديه ديال شعري is fresh. Par la suite كديروا le masque و le feeling صراحة اللي كيعطي هكذا زوين, كي hydrater. المهم انا يلاه بديت كن utiliser la marque جوج ديال المرات, وهادو هما ال first impressions ديالي so far. هذا هو شعري naturel, جاي wavy, ما هو مسرح ما هو bouclé, بين وبين. ها باش غنصاوبو هذه اللي كتعتق. هذه, you guys, ديال Revlon, خديتها من le site ديال مرجان مول. Yes, راه عندهم الحقيقية ديال Revlon. شحال هذه كانوا عندي غير fakes ديال هذه, mais كيدوزو عام, عام ونص, عامين, كيبداو يخسروا. Donc décidé ت باش why not ن investir في هذه. وهذه, by the way, you guys, is the new smaller brush. مع la gamme اللي وريتكم كيبيعوا حتى spray thermoprotecteur, mais انا الصراحة ما خديتوش وكنفكر واش ناخذو حتى هو ولا لا, حيت بحال هكذا ملي كنجي نصاوب شعري كنقول خصني صراحة نبقى ندير ليه شي سبراي اللي كي protéger. المهم غادي ت excuser يو هذا الشكل هذا, شي سبراي كي protéger الشعر من الحراره. يلا, let's go. المهم عرفتوا راني ما صاوبتوش شي تصاويبه ديال كيف ما موالفه كنصاوبو, ولا تقولوا غير سرحتو واحد شي شوية وصافي. دابا غندير le sérum. ناري you guys, ريحتو شحال واعره, ريحتو فنه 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 بزاف. هاد le sérum هذا بحال واحد الريحة د العود, وغندير منه جوج نقيطات باش vraiment concentré. Donc الا درتو منه بزاف بزاف تخاف انه يتزيد لكم الشعر. ريحته ريحه العود, ولكن واحد الريحة د العود اللي زوينه. غادي نلبس جاكيتي بالزربه وغادي نخرج نشد الطريق باش نمشي نجيب بابا. قال لك كنت عواله عاد ندير العشاء ونوجد وطا طا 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 طا, الوقت كيطير كيطير. Ça va, you guys, الطريق كاع ما عامرة بزاف. طنجة وقيلا ولات بحال كازا ولا غتولي بحال كازا, حيتاش راه ما يمكنش, les embouteillages دائما دائما. Après الخدمة ما كنوصلوش يعني دغيا دغيا. Anyway, oh my God, my dad is calling. Mais surtout, you guys, في طنجة السوقان راه impossible في les ronds-points, لهلا يوريكم, surtout في الصيف. عرفتو في الصيف, انا بعدا في الصيف ما كنهبطش كاع ال centre-ville بالطوموبيل, نقدر نخليها بعيده. انا في داك le rond-point الشهير, الناس ديال طنجه غادي يعرفوا le rond-point ديال رياض تطوان. هاد ال rond-point ما يمكنش, ولا العشوائيه, عرفتو كدوز, الله يحفظ يا ربي السلامه. حنا باقيين فيه. واحد المرة, you guys, story time مع واحد الطاكسي. راكو عارفين هما كيكونوا واقفين شوية حتى كتبان لهم كيزيدوا, مع داك هو غتبان ليه غيزيد مع انا دايزه. وسحبت له، درتها له بالعاني ولا ما نعرف. بدا كيغوت وكيتعصب، بدا كيجي قدامي وكيفراني باش انايا ندخل فيه، زعما كاينه من اللور. اويلي اويلي بابا، خلعني، حل الباب. السلام عليكم، سيري. وعليكم لا ما السلام. تدخلي. ويلي ويلي، انا كنت باغي عاد ندخل عندك. ومطرطقه. خلعتيني، سحبت لي غير شي واحد كيحل الباب. صح، ما والله الا شتينيش. تخلعت. ال train عامر، ايه، حيتاش العطله. TGV راه عطله. حيتاش اليوم. العطله، عاد فكرت حيتاش واخا ديما العطلة. الجماعة عامر ديما. سمعتي شي حاجة بعدا؟ ما سمعت حتى حاجه. بان بان معايا. Hello everybody. The new house. يلا درنا هكذا quelques بولات باش يبان لينا. اسمعي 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 الاشباح. كاينه الريح بزاف، عرفتو كيتسمع بحال الاشباح. Sneak peek على الدار، باقي عاد ندير لكم ال tour يبان لكم كلشي. باقي خصنا surtout نحكو الحيوط. ديال فلتر. فوق في الجناب كله صباغه وعاوتاني هنايا. قبص القبص هذاك. القبص. And رجعنا للدار دابا guys، غير غادي نمشط شعري، غنجمعهم وغادي نمشي نصاوب لبابا شي ساندويتش، حيت صراحة انا ما فيا ما ياكل. البارح كنت صاوبت راسي واحد ديال الطون وعجبني. Finally you guys، عييت، بغيت نجلس نرتاح شويه. غادي نبدا نيت المونتاج في هاد la vidéo هادي. دابا غنلبس غير البيجامه ديالي وندخلو الكوزينه. Good morning guys، صباح الخير. Alors this is the next morning. لقيتوني يلاه كيف فقت، فطرت انا وبابا، لبست حويجاتي، عرفت واحد ال outfit practical، هذا هو ال keyword ديالو. Sinon دابا لقيتوني غادي ندير a little bit of self care ولا putting myself together قبل ما ناتاكيو شوية ديال الرحيل. You guys، راني ما عرفت منين نبدا، وحق الله عرفت ما جمعت حتى شي حاجه. ما كرهتش نيكارتي بزاف ديال الحاجات ونحيدهم عليا وناخذ new stuff، ولكن باقي حتى نشري عاد نحيد، باش نحيد ما يكونش البديل. Donc voilà، غندير l'écran bien sûr دابا. سيرين احسن واحد صراحه، كيعجبني بزاف. هذه قرعتي الثانيه. ما نساوش العنق وما نساوش ال contour des yeux، وندير baume à lèvres. الا بغيتو تزيدو lip gloss، انا هذا كنموت عليه صراحه. ندير هاد الماسكارا ديال Essence ديال الحجبان. Donc غناخذ هذا le botox اللي كنت وريتكم البارح، حيتاش كتقدروا تيوتيليزيوه حتى على الشعر ناشف. خديت غير هاد القياس حيت حسيت بشعري déshydraté، donc غنديرو غير شوي شوية هنايا بحال هكذا. زائد you guys، البارح ما كانش عليا صراحة ندير 3 couches لشعري، حسيت براسي غسلته بزاف، نشف. قال كاع غادي نجمعو. يا سلام على ريحه، فيه ريحه مختلفة par rapport لهداك السيروم. ريحه البوتوكس is more like fresh، بحال شعركم يلاه كيغسلتوه، يلاه خرجتو من ال shower. Par contre هذاك السيروم ديال شي وحده هكذا put together، كتهلا شعرها، كدير له حتى هو رويحه زوينه. و voilà، ناخذ هاد المشطه هادي اللي كتسرح الشعر مزيان. Donc voilà، دابا غنهز غير شي sac ديالي ونجمع شي حويجات اللي بانوا لي يعني ضروري خصهم يمشيو. هاد la valise هادي هي صغيره، ولكن غادي ندير بعدا غير حوايج الصيف، حوايج الصيف كاملين غادي نديرهم، حيت for sure ما غاديش يتوتيليزاو دابا، donc هما اللي غادي نبدا بهم. I could be there if I wanted, but dreams are often better out of reach. لقيت هاد ال sac الكبير ديال Primark فاش كنسافر على برا، وكنت مخليه فيه داكشي اللي كنت نقول غناخد pour الدار جديد ديك الساعه، ما كانت ني دار ني حتى شي حاجه، mais دابا it's here. غنوريكم بحالاش كنت خديت. شوفوا، من Primark Home، كيجيو فحال هكذا معلقين و super cute. مهم ان شاء الله حتى نديكوري الدار داكشي، بغيت le style يكون boho chic زوين، we will see. شوفوا حتى هادو كنت خديتهم من Primark، كيديروا 32 اورو وفيهم خمسة. شوفوا شحال زوينين، super super cute. هادو ديال الريحه، ما عرفتش باقا فيهم شي ريحه ولا شحال هادي خديتهم. وهادو حتى هما كيجيو ما كاملاش اورو، دوك اللي كيداروا في الحمام كيطلقوا الريحه. Call me when I'm away. هذا باقي فيه l'espace، donc بلاتي ونكمل. دزت للفراش، خصني نشوف شنو اللي مصبن، شنو اللي خصو يتصبن. كواش الكبار غادي نديهم للمصبانه باش كلشي يمشي نقي. دزت من الفراش للصيكان، قلت نشوف الصيكان اللي غادي يمشيو. هذا غنلبسو دابا حيت pratique. Oh my God you guys، حيدت شحال من حاجة وعرفتو باقي كنشوف قدامي بزاف. المهم let's not get stressed out، شوية بشويه. نوريكم ال comfy outfit، ال practical outfit. هذا السبرديله ديال Nike، super حتى هي pratique، نمشي مريحه بزاف، كولون في le noir. وهذا ال top شوفوا شحال pratique وزوين، حيت كيجي طويول وكيجي فيه هاد الجنيبات بحال هكذا، هاد ال cuts تيعطيوه شوية ديال style باش ما كيبقاش عادي جدا. donc voilà، نزيد جاكيت حيت دابا فيا البرد، ولكن الدار هنايا باردة بزاف. شي مرات كنخرج لبرا وكنلقى سخون par rapport للديور. voilà، ناري انا برادة بزاف بزاف. Okay، let's go. Oh، good، good، good boy، good boy، good boy. اه برافو. اوه زوين. غزال. فن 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 فن. نديو هذوك. نديرو ال apartment tour دابا، let's go. Okay you guys، so عندنا هنايا l'entrée ديال l'appartement and this is the apartment. وهذا هو الصالون، فيه هاد الصباغه هادي اللي je pense سميتها خيال. I'm not a big fan of it، mais كيجيو بحال هكذايا، mais نقدر صراحة نردها كاملة بيضه. وحتى الجهة هنايا ديال الكبس غندير ان شاء الله شي حاجة plus moderne اللي غادي تكون فيها les spots وديكشي. Mais voilà، دابا this is هكذا appartement كيف ما هي، ومن بعد عاد نديرو التغييرات. Donc هنا كيجي le couloir، هنا عندنا la cuisine وهنا عندنا la salle de bain. La cuisine هي one of my favorites صراحة you guys. Voilà، من هنايا كتبان احسن. Donc تجي فيها الرخامه، كيجيو هاد les placards هنايا super cute، حتى هما غادي ينفعوا. I'm liking هاد الزليج اللي دايرينها، هاد ال backdrop هنايا، I'm liking it، mais داك الساعة نشوف la thématique ونقاد everything على حساب ديك الشيء. وهنايا عندنا بلاكارات. المهم جاتني الكوزينة زوينه، يقدر كلشي يتكاستخا فيها. Par la suite عاد نشوف شنو خصو يدار. هذا تا هو cute هنايا. المهم هادشي ديال les rangements and stuff. Et voilà la salle de bain، حتى هي cute، فيها de l'espace. مثلا هنايا عندي افكار ديال هنا، افكار ديال هنا. هادي غنكحزها مازال شوية باش تعطي شوية د l'espace. Voilà، هكذا تبان احسن. عجبني الصراحة كيزليش في الابيض، comme ça نقدر انا ندير داكشي على ذوقي. بزاف ديال الافكار. نتوما guys دابا شفتوا l'espace، عطيوني الافكار ديالكم. خصني عاد نضرب دوره وناخذ les inspirations، نعرف راسي شنو غناخذ. دابا غادي نجيو لهنا فين كاينين les chambres. Alors الدار فيها 3 chambres. هانتوما الشميشه داخله، which is اهم حاجه. هذه هي la première chambre، هي الكبيرة فيهم، فيها un placard هنا. كيعجبونيش البيبان في هاد الدار you guys، كلهم غادي يتبدلوا. كاين هاد l'espace هذا، زعما حتى هو يصلح هكذا pour ال organization، storage space. Okay، donc الا خرجنا من la chambre، juste en face ليها، لفت هذيك حيت بابا كيعبر فيها. Donc عندنا هاد la chambre هادي صغيرة par rapport الاخرين، ولكن حتى هي فيها de l'espace. الباب ديالها كاين لهيه و l'espace هو هذا. بيت هنا، بيت لهيه وبيت هاد le côté، هذا هو اللي غندخلو ليه. ولهيها le salon، la cuisine و la salle de bain. بيبان خصني نبدلهم ضروري، اهم حاجه، ولا au moins بعدا غنضرب ليهم شي صباغه في الاول. Voilà، الا خرجنا غنلقاو عندنا la troisième chambre، هي هادي، حتى هي داخله لها الشميشه دابا. Alors كتجي بحال هكذا، الباب من هنايا وعندي هاد الدخيله هنايا. دابا عمرت فيها داكشي اللي جبنا، من نوريها لكم وهي خاوية فاش كنت كنصور قبل. زوينه، هذا يجي بحال un dressing ولا شي حاجة بحال هكذا، super super nice. Donc voilà، صافي، هذه هي la chambre الثالثة وصافي، هذه هي ال apartment tour. ايوا voilà guys، هنا دورتكم دابا في الدار واحد شي شويه. صراحة I'm so excited for this new chapter. احسن حاجة la majorité كلشي في الابيض، donc vraiment نقدر نقاد داكشي كيف ما بغيت انا على خاطري، la finition، décor، le thème، everything على خاطري، شوية بشويه، ماشي كلشي دقه واحده. نوريكم هنايا القبص، عجبني. البيوت والكوزينه و salle de bain و les couloirs فيهم هاد القبص بحال هكذا simple. عجبني، نقدر ندير هادوك اللعيبات اللي كيضويو من الداخل، كيجيو زوينين. وهذا هو اللي انا ما عجبنيش، mais هنايا ال couloir زوين، simple و moderne. المهم اي حاجة في الدار خاص تكون عندها بلاصتها، ما كاينش شي حاجة اللي جالسة غير parce que ممكن واحد النهار، واحد العام، no، ما بقاش داكشي، صافي. اي حاجة خاص تكون عندها بلاصتها. Everything in your home needs to have a home. صافي، I'm so excited و at the same time كنحس هكذا احساس بشكل، حيت عاوتاني new house، عاود خصو يتولف عليه، عاود داكشي كامل. It's okay. دابا كنديرو الحوته، ماشي كنديرو، بابا اللي كيدير، انا غير كنتفرج. هادشي ريحته بنينه. هادشي صرمونه. Et voilà. يا بطا، ها سير سير. Excuse هاد الحالة you guys، ولكن الشميشه زوينة داخله للدار، الشميشه ديال العشيه. Oh my God، كنشوف هاد المنظر اللي قدامي كنقول منين غنبدا، فاش غنجي نرد كل حاجة لبلاصتها. راه ها كان شوفوا شوفوا شوفوا، وكنحس الدار باقا عامره، باقي عاد خلاص داكشي الكبير اللي هو الناموسيه، table de nuit، اللي كله ان شاء الله غيتبدل. Mais دابا bien sûr خصو يكون بيد ما ناخذ الجديد، الثلاجه، الفران، machine. جينا الكيتايا جاية تانسبيراو شي شويه، نشوفو شنو كاين، les canapés وداكشي. هذه هي la partie اللي I'm excited about، la décoration. بابا كيشوف فيا كنصور، كيقول انت غير كتصوري. هي la décoration، everything. عرفتو هاد ال partie نتاع ال kitchens so freaking nice. شوفوا شوفوا des modèles واعرين، ولكن راه les prix ما شاء الله. واحد المرة سولت، قالوا لي شي kitchen شي 20 مليون، واحد 15، واحد 10. تبقى جالس قدام التلفزيون. فيه جوج. تيديك النعاس. جوج 90 هنا على جوج 60 هنايا. واعر، الله على راحه. شحال داير le prix ديالو هذا؟ 19، 22. تبارك. شوفوا هادشي ديال la déco. عرفتو بغيت ندير هذاك le thème بحال هكا، اللي فيه les baskets، اللي فيه هكذا des plantes في شبيكات بحال هكذاك. It's so cute. شوفوا هادي بحال هكذا. Oh my God. عجبك هذا؟ رائع هذا، انت شافيه الله. شي اللي جلستي راه مطلوب. والله انت واعر، هذا الجلسة فيه غزاله. اوه، شوف شوف هذا. أوه. علاش؟ او زوين هاد le blanc cassé هكذا. هاد الخضر انا اللي عجبني، هاد الخضر هادشي. صراحة زوين. Guys، شوفوا، جينا الاسواق السلام، عندهم داكشي ديال الدار زوين. المهم انا ما جاية غير نتقدى للدار، mais هادو واعرين، les rangements super super nice في الثلاجه. The end of the day. صافي guys، vraiment عييت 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 عييت. Donc voilà، it was a productive day صراحه، واخا هكا كدينا شحال من حاجه. Update guys قبل ما نمشي، هانتوما شعري الصباح اللي درتو داك le botox، والله الا حسيت به hydratant. I like it. اول مرة نديرو ليه هكذا على شعر ناشف. Voilà guys، après ما جات ماما لقيتها ستفات لي كاع الحويجات في الميكات. هادو صدقوا قصارين، ولكن ملي كيكونوا طوال راه كيجمعوا الحوايج كاملين، تقدروا تسدوهم حتى بالخيوط من التحت. Mais voilà، هذا هو l'astuce quand même، بعدا هكذا ما غاديش يتوسخوا بين ما يتستفوا داكشي. As I go, who will find my heart, find gold? Voilà، first كارطونه done. عرفتو الحوايج كيبانو ما كاينش بزاف، ولكن راه ثقيله. And I start drifting. All around is a holding sound, and I'm still listening. Call me when I'm Guys, après داك الرحيل كامل مشيت انا وماما واختي باش نتغداو وديتهم ل un resto coréen، هذا قلبيتاك، كاين في طنجه. كيعجبني الصراحه، كنمشي ليه ديما فاش كنبغي الماكلة نقية وبنينه. Resto زوين بزاف، كبير، متيسع، نقيقي surtout. نوريكم دابا des plats اللي انا personnellement كيعجبوني، وعاوتاني نتوما ça dépend على الذوق ديالكم، كاين اللي غتعجبو، كاين اللي ما غاديش تعجبو بزاف. Donc voilà، خدينا كيمتشي، اختي خدات هذاك le plat اللي كنوريكم دابا في l'écran، mais انا الصراحة I wasn't a big fan of it. Par contre هذا عجبني. And next, you guys, of course ضروري خاصني ندي ماما لساكا كويزين، راها معروفة هنايا في طنجه، un magasin اللي كيبيعوا الماعن، décoration، المهم اي حاجة عندها علاقة بالدار. So مشينا، we checked a few things، والصراحة كانوا شحال من حاجات زوينين. شوفوا هاد ال mugs شحال زوينين، حمقوني. باقي خاصني ناخذ un service de table، باقي la décoration، المهم many many things. Partager معاكم شي حاجات اللي كانوا عجبوني في le magasin هاد النهار اللي كنا مشينا فيه. I see the way we're going, caught in another. Après مشينا لفيرجين ميغا ستور اللي كاين في سوكو التو مول، حتى هما شفنا من عندهم a few things كانوا زويونين. You should be right here by my side. Now we وهنايا صافي كان اخر week-end، جا بابا باش نفيناليزيو الرحيل une fois pour toutes، خوينا الدار كامله. Et voilà, it was a bittersweet moment to say goodbye to the old apartment, but احساس زوين en même temps. Days away. You like the weekend. I'm somebody Thank you guys so so much for watching. نشوفكم في la vidéo الماجيه، بسلامه.